رباه لو لم تعطني يا سيدي إلا الولاية في الحياة الفانية، هذا العطاء كفى وما أعطيتني غير الولاية صالحات باقية. وفيت يا رب العطاء وما غدا، شكري يوفي للصلاة الزاكية. هذه قصيدة كانت ولكن على شكل صلوات أنا كتبتها من فترة، يمكن يعني يمكن 89 أو غيرها، فيها اللي هي ولكن لأني أنا استطعت أن أكتب 30 بيت جديدة فبأجعلها كصلوات أيضا. بدا نور الهدى والليل داجي فبدد نوره تلك الدياجي، تلاقى نوره وسنى به فأغنى الخلق عن نور السرى السراجي. هو هوأوى والعسكري، هو أي سقط، والعسكري ككل مولى من الأطهار للباري يناجي. فصلوا يا كرام على الكرام وصل على محمد. ونور العسكري كسر بيعه بهاء منه والشرف رفيع، ربيع إن به صافت ليال غدت من حسن طلعته ربيعا، وإن هلت لياليه علينا طمت هما وأثلجت الجميع وأروتنا على حب الإمام. اللهم صل على محمد. سليل، أي يقال هذه أمة ويقال أنها سوسن، سليل الطهر عادته سليل لوالدي وما فيه أقول، إمام قال للعلياء خري أنا العلياء والذكر الجميل، أنا طيب الخلائق من ثيابي وهذا إرث ما ترك الأصول، ومن سلسالنا ري الأنام. محمد على محمد. وليد جده الهادي محمد، اللهم صل على محمد. وليد جده الهادي محمد وخير الخلق والرحمن يشهد، وكاشف كربه أعني عليا لسان الحق والحق والعدل المسدد، وجدته البتول وأي حضن ربت فيه المكارم أين يوجد، بساع الحرب أو ساح السلام. وإليكم القصيدة التي كتبتها ابتداء من صباح هذا اليوم فقط،
لأني حسب ما قلت لكم أني ظننت أن الاحتفال سيكون ليلة العاشر وليست ليلة الثامن. يا شاعرا يشتاق ماء الكوثر نور طريقك بالإمام العسكري، ودع الحروف مضيئة في مدحه، ما كل حرف قد يروق لمشتري، ما كل حرف قد يروق لمشتري، كم أحرف كتبت وضلت دربها، وبظلمة سلكت طريق تعثري، تلك الحلوف إلى المهيمن أسخطت، فأتت بلا نور بيوم المحشر، لم تجدها نفعا بلاغة حرفها، إن كان باطنها نقيض المظهر. يا صاحب عنك الهوى وضلاله، فالحرف فيه مثل حد المشفر. دعني مع الآل الكرام، دعني مع الآل الكرام، فإنهم جعلوا حروف قصائدي كالجوهر. لا لن أحيد، لا لن أحيد ولن أحيد للحظة، حتى وإن مسك الزمان بمنحري، أنا طائر غريد في أفراحهم، دوحي يسير معي بكل الأسطر، إني سلكت فذاق أنا سلكت أنا سلكت فذاك حفلي قائم، دوحي يسير معي بكل الأسطر، أنا سلكت فذاك حرفي قائم، ولهاتفي حفل بقلب شاكري، سأظل أنصب خيمة في مهجتي لأقيم حفلا لا أراه بناظري. مولاي هذا الحفل، نتعرض إلى المشكلة اللي تعرضت إليها، مولاي هذا الحفل فاجأ أحرفي، وغدوت مذهولا وفكر محيري، قد كنت أحسبها ثلاثا، يعني اليوم وباشر ورا باشر، قد كنت أحسبها ثلاثا مثل ما قد كنت مولودا بيوم العاشر، لكنها جبرت بيوم واحد ولثامن في الحفل حظ الوافر. لا شك لا شك في يوم أكون مقصرا، لكنني في الأصل لا شك في يوم أكون مقصرا، بهذا اليوم أنا لكنني في الأصل غير مقصر. لو نلت ما أهوى غدوت مجلجلا، وهواك نور لا يقاس بمجهري، مذ يوم جئت ولا يزال محلقا، وفضاءه قد جاز حتى المشتري، لا تحسبوا قولي بغير مقصر. أنا منه أنت ما أقصر في حق الإمام مهما كان، حتى لو عندي 100 يوم، لا تحسبوا قولي بغير مقصر، أني سأبلغ كنه بدر مقمري. كلا وذا طلب المحال، وإنني أبدو كراحلة بذيل أبتغي. عرجاء شاهت قد أضر بها السرى، ومن ادعى قد باع حق المنبر. يقول أنا يعني يقدر يوفي أهل البيت حقهم؟ مستحيل. ومن ادعى أنه يستطيع أن يوفي أهل البيت حقهم؟ مستحيل. ومن ادعى قد باع حق المنبر، إني على قدري أصوغ جواهري، فبهم وأتبعهم بحتم تعذري، لابد أعتذر، ما غير رب العرش يعرف كنهم، وسواه قاربه بموج سائر. يكفيك يا مولاي،
فضل واحد. احنا لو جينا بس وانا لو انا اتكلم عن فضلك ما بك بس اكتب عن فضل واحد يكفيك يا مولاي، فضل واحد يبقى وسامك في جميع الاعصر من صلبك الموعود بالفتح الذي يحيي الشريعة بعد دهر مدبر. لو يكفي عنه انه جاء بالحجة لما والد الامام الحجة بس يكفيه ذلك، فيعود بالفتح النبيل محمد بمحمد مسك الختام الأدفري. كحل العيون أو كحل العيون المتعبات من القذى، ظلم أصاب قضاء قذاه غير المبصر، مو المبصر بس، القذى مبصر بس، حتى المبصر حتى غير المبصر وين اعتدى عليها. كحل العيون المتعبات من القذى، ظلم أصاب قذاه غير المبصر، وهنت له القمم الجبال هذا الظلم، وهنت له قمم القمام الجبال، وهنت له قمم الجبال أصرخة تثني ولوعا في دماع المجازر. مولاي طوق الظلم حول رقابنا ومحال أن نرضى بيوم جائر، فمتى نرى فمتى نراك، متى ترانا سيدي لنعيش من لنعيش مر الأمس شهد الحاضر. خذ يا خذ سيدي منا إليك تهانيا في يوم ميلاد الإمام الصابر، عجنت بحبكم فطاب أريح، هذه التهنئات عجنت بحبكم فطاب أريجها، قد فاح طيبه بحفل ساهري، وإليك جددنا العهود وإنه إرث وورثنا كابرا عن كابري. وياي الجماعة أيضا اقتربوا مني أن بدأ ابن العم علي وقال اللي هي هذا ردده، كان ويانا من جملتهم، احنا الناس صاروا آباء وعندهم أولاد كبار من جملة الأستاذ جميل والأستاذ سعيد والجماعة، وعدد كبير رددوه على شكل وين مجموعتين. فهؤلاء الجماعة يقول له لازم تجيب إلينا هذه الأنشودة الجماعية أيضا، نجيبها إليهم بداية تتردد بس معاي. أمة الخير أبشري أمة الخير أبشري في ميلاد المطهر، أمة الخير أبشري في ميلاد المطهر، أم خير أبشري في ميلاد المطهر، أم أبشري في ميلاد المطهر، ولد العسكري لا تحزنوا بل به افخروا، عالما جاوز العلا فاسلكوا النهج واصبروا، ولد العسكري لا تحزنوا بل به افخروا، عالما جاوز العلا فاسلكوا النهج واصبروا، وامسحوا مدمع المقل هنئوا جده البطل، وامسحوا مدمع المقل هنئوا جده البطل، سيدا ضمه الغري سيدا ضمه الغري، أمة أبشري في ميلاد أمة الخير في ميلاد، أشرقت منه يثرب مذ بدا نور غرته، بدرنا وهو كوكب تاه في حسن طلعته،
أشرقت منه يثربون مذ بدا نور غرته بدرنا وهو كوكب تاه في حسن طلعته أخجل الشمس والقمر وكذا الورد والزهر أخجل الشمس والقمر وكذا الورد والزهر ريح مسك وعنبري ريح مسك وعنبري أمة في ميلاد المطهر أمة من علي وسوسن جاء للكون سيد فغدا كل مؤمن موكب الأنس يشهد من علي وسوسن جاء للكون سيد فغدا كل مؤمن موكب الأنس يشهد غادر النحس وانجلى وبدا السعد للملا غادر النحس وانجلى وبدا السعد للملا إنه خير منظري إنه خير منظري أمة أمة الخير شري في مله ولنا في حياته إن تتبعتم دروس وكذا في صفاته شرف يرفع الرؤوس ولنا في حياته إن تتبعتم دروس وكذا في صفاته شرف يرفع الرؤوس خلق يبرد الغليل صبره ما له مثيل خلق يبرد الغليل صبره ما له مثيل في البلاء المدمر في البلاء المدمر أمة وكفى ولنا في بعدين وكفى مفخرا له أنه أنجب الخلف صاحب العصر إنه طالب الثأر للسلف وكفى مفخرا له أنه أنجب الخلف صاحب العصر إنه طالب الثأر للسلف ناشر العدل والأمان عندها يبدو للعيان ناشر العدل والأمان عندها يبدو للعيان كل بر وفاجر كل بر وفاجر أجري أمة في ميلاد المطهر
أمت ابشري أتمنى منكم توقفوا وياي في عدا نوقف نحن إن طال عمرنا كلنا جند سيدي قد عقدناه عزمنا ذاك من يوم مولدي نحن إن طال عمرنا كلنا جند سيدي قد عقدناه عزمنا ذاك من يوم مولدي ربنا حقق الأمل منية القلب إن حصل ربنا حقق الأمل منية القلب إن حصل في انتصار مؤزر في انتصار مؤزر أمة الخير أبشري في ميلاد المطهر أمة الخير في ميلاد مولاي ما صغت أشعاري بمدحكم مولاي ما صغت أشعاري مولاي ما صوت أشعاري بمدحكم وأرجو سوى منزل في جنة الخلد لا بل وجدتكم أهلا فإن قصرت يدي فمعذرة يا غاية القصد لو لم تكن لكم في الخلد منزلة لم أرتض الخلد من قرب ومن بعدي صلى الإله عليكم دائما أبدا إن الصلاة لنا أحلى من الشهدين.